يطالب ببنالتيات، الكرة لصالح المنتخب البوليفي. يا رب تعدي بردا وسلاما، بردا وسلاما يا رب. الكرة تعود الآن لعلي جاسم. بطل علي. المكان عراقية فيها. بطل علي. عراقية للأمام. يا رب الثالث. احتفظ بالكرة. يا رب الثالث. احتفظ بالكرة، احتفظ بالكرة، احتفظ بالكرة، خلي يا روحي العراق. برافو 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 برافو، اي نعم. ان شاء الله. مبروك لي. ان شاء الله كاس العالم. اعلنها يا سلفادوري، اعلنها يا سلفادوري، اعلنها. فرحة العراق، هذه مو كذبة نيسان. يا روحي العراق. هذه مو كذبة الله. الله اكبر، الله اكبر. مبروك يا عراق، مبروك للعرب ما يا روحي فاز العراق. مبروك انجاز العراق، مبروك العودة للمكسيك. اجمل ذكرى هنا المكسيك، وللمكسيك تعود العراق. يا لها من فرحة، فرحة، فرحة الآن فقط تعم كل مكان في العراق. مبروك. بطل بطل ميمي. صرخة من الأعماق. صوفي اضحك، هذا سعد العراق. ألف ألف مبروك هذا. يا روحي. هنا العراق، هنا يا صعد العراق الى امريكا، كاس العالم 26. هنا العراق يا وطن الصباحات الرائعة رغم العواصف. هنا العراق، وهنا الانتماء الذي لا تكسره المسافات. هنا العراق، وطنا تعلم كيف ينهض من جراحة. هنا العراق، هنا مجد، هنا حضارات، هنا وطن الكبرياء. هذه الفرحة أيها السيدات والسادة. بطل يا روحي. فرحة في كل مكان في العراق. ايش سويت؟ سويت. سويت. لقد فعلتها العراق. سوي بيدك هيك. المكسيك تعود، وبالتالي سوي بيدك، سوي بيدك العراق هيك هيك، قوي قوي. أكبر اخ، بطل يا عراق.